السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعين اتواب السلطان. كاين اخباركم؟ لاباس عليكم؟ في امان الله. هذا الفيديو هذا توضيحي للناس اللي تيقول لي 50 درهم ديال التوصيل بزاف. بغي نقول لكم واحد المساله، انا تعاملت مع الشركات ديال 30 درهم، ديال 35، حدهم كيعرفوا كنبيع ثوب، تيقول لك لا خويا ما تسلكناش 35 لا ولا 30 ولا 40 ما تسلكهمش. تيكون عندي الكلية ثقال، انا كندير ال solde. دابا اي وحده كتعيط لك اش كتقول لك؟ اعطيني بزاف، اعطيني 10، اعطيني 20، اعطيني 30. شوف الكوليات شحال كبار. اذا شكون هاد الشركة اللي غتعطيها ال colis قد هكا وتقول لها livrer ها لي ب 35 درهم ولا 40 وتقبل؟ راه لا اللوكس لا الامانة لا اي شركة معروفة كدير معاك هاد الخدمه. كلهم تيقول لك تتفوت 6 كيلو غتولي تحسب لك الكيلو، فهمتي؟ انا هاد الناس كيديروا معايا 50 درهم، كاين بعض المرات كوليات كيفوتوا 50 درهم، بحال هنا عندي شي وحدين فايتين 50 درهم، ولكن ما عندي كي ندير. كتقدر بعض المرات تزيد من جيبك، بعض المرات كتقول لل client يتعاون معاك. هادشي اللي عطا الله. المهم الله يبارك. هذه الحصيلة ديال هذا الصباح هذا ولا اللي خطاكم عندنا. الناس اللي عندهم شي commande هذا الاسبوع هذا غير دوزوا les commandes ديالكم، راه تبارك الله كاين des في l'envoi كيجاوبوا، والسلعه تبارك الله راه مازال موجوده، ولا اللي خطاكم عندنا. السلام عليكم.